السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة بيت حنونة. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. وصفتنا اليوم وصفة crème caramel ولا flan fait maison. غادي تشوفوا الوصفة بزاف شابة، على بالي بلي بزاف الناس يحبوا هذه الوصفة، انا اول وحده منهم. اذا لهاد الوصفة لازم لنا اول حاجة نبداو بها وهو الكراميل، يعني نبداو نصنعوا الكراميل تاعنا. في كاسرونه غادي ندير 100 غرام نتاع السكر، نضيف لها 30 غرام من الماء، ونحطوا الكاسرونه تاعنا فوق النار وتكون متوسطه، يعني نخلوهم ما نبوجوش في اول مرة، ومن بعد كي نشوفوا يعني خدا اللون الذهبي اللي حنا رانا باغيينه تما يعني نوخروه من النار. faut faire attention parce que السكر يعني بالخف ينحرق باش ما تعطيناش المرورية نتاع الكراميل. donc voilà، ومن بعد غادي نحطوهم في des ramequins كما راكم تشوفوا هنايا، ونحاولوا حنا نيطاليوهم يعني توزيع المساحة في les ramequins. هنايا لكم الاختيار الحجم تاع les ramequins، هادو شوية كبار يعني مغوغرين شوية. الا عندكم يعني la famille تاعكم بزاف، العائلة تاعكم بزاف، فماذا بكم تصغروا حجم les ramequins. نروحوا للحليب. الحليب هنايا غادي نحطها في كاسرونه ونروح نسخنه حتى درجه الغليان. en même temps في un saladier ندير 3 نتاع البيض، نضيف لها 50 غرام من السكر ونضيف لها la vanille. اذا عندكم la gousse de vanille c'est toujours bon، يعني الذوق تاع la vanille تجي بزاف بنينه يعني في ال flan تاعنا. نخلط مليح المكونات نتاعي هنايا، وبعد غادي نزيد لهم الحليب اللي كان vraiment سخون مع الخلط المستمر هنا كما راكم تشوفوا باش ما يطيبلناش البيض. نخلطو مليح هنايا. بعد انا هنا بعد الهادي درت صفيت الحليب تاعي، ومن بعد عاد كينا حطيتهم في les ramequins، ما صورتش فقط هاد المرحلة. ومن بعد غادي نحطوهم في les ramequins bien comme il faut كيما راكم تشوفوا هنايا، ونوجدوا الحمام المائي اللي غادي يدخل في الفرن. هنا غادي نضيف الماء يعني pour créer un bain-marie، ومن بعد نضيفوهم الى فرن على درجه الحرارة 150 درجه لمدة 40 دقيقة، يعني حتى اللي يطيبوا. من بعد يخرجوا نخلوهم يبردوا، من بعد ندخلوهم في الفريغو على الاقل ساعتين. من بعد ساعتين يعني بعد ساعتين، ولا تقدروا ديروهم الصباح باش تاكلوهم في الليل. donc نجيب les ramequins تاوعي يعني باش pour récupérer mon flan، وغادي je vais racler les bords كيما راكم تشوفوا هنايا بالموس. ومن بعد غادي نجيب طبسي ولا une petite assiette ونقلب ال flan تاعي، غادي يجي وحده. هذه الطريقة يعني كاع نبغوها، انه اول وحده نبغيها. donc voilà، غادي نقلبو الطبسي تاعنا وبعد غادي نقلعو les ramequins وال flan يجي وحده. وهذا هو القوام اللي تحصلوا عليه، un flan fait maison ولا crème caramel. وصفه بزاف سهلة بزاف بنينه. كانت هذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم. نتلاقاكم في ساعة الخير. ما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على الجرس ليصلكم كل جديد. غادي نحاول اني نحط لكم المقادير exactement في صندوق الوصف باش ما تتغلبوش كي تشوفوا la vidéo. اذا ما عليا غير نقول لكم الى اللقاء والى الملتقى في وصفه اخرى من وصفات بيت حنونه. الى اللقاء.